السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير والف خير. البنات، اليوم جيت نشارك معكم وصفه تاع المسمن، ان شاء الله تعجبكم البنات. جربوها وسهلة وما تحتاج لا دلك لا والو. البنات، بسم الله، صلوا على النبي ودعموني البنات، ديروا j'aime وديروا abonner البنات، مع اني نطول عليكم شوية ماشي نحط كل يوم فيديوهات، معليش حسب الظروف. البنات، اليوم جيت نشارك معكم المسمن تاعي اللي هو ساهل. البنات، انا عندي الكيله هذه اللي ندير بها الفارينه، شوفوا معايا هنا، هذه راني دايرة كيله فارينه وكيله دقيق رقيق، سميد رقيق. شوفوا البنات، سميد رقيق كاع، ودايره 2 كيلات فارينه مقابل كيله وحده تاع سميد. البنات، انا راح نشارك معكم وشوفوا معايا الوصفة. شوف هنا البنات، راح ندير شوية ملح، ندير الملح. البنات، انا هنا درت الملح، درت شوية ملح، راح ندمجهم مع بعض البنات كيما هك. دمجوا فارينه مع الدقيق تاعكم مليح، سميد رقيق، شوفوا البنات، والملح. هنا البنات، الكيله اللي درت بها دقيق والفارينه راح ندير بها الماء. هاي البنات، ندير الكيله الاولى ونزيد الكيله الثانية البنات. شوفوا معايا البنات، الماء ما ديروش ضربه واحدة البنات باش ما يغلبكمش الماء، خاطش كاينه الفارينه والدقيق اللي كي ديري الماء بزاف يجرى لك تحصلي فيه. البنات، ديري حسب يدك، انت راكي تخلطي وديري في الماء. شوفي، انا راح نزيد هنا الماء، شوف باه نجمع العجينة تاعي. انا درت 2 كيلات تاع الماء، نجمع في العجينة تاعي. شوفوا ها، شوفوا انا زدت 2 كيلات، شوفوا الكيله الثانية ما كملتهاش، راحت كيله وشوية تاع ماء، لخاطرش كاين الفرينة والدقيق اللي يشرب وكاين اللي ما تشربش. البنات، انتي تلمي في العجينة تاعك وتعرفي. شوف انا هنا حلايمها، شوف شوية تلايمي فيها وتدلكي فيها. شوف هنا، شوف البنات، كي تكونوا تلموا في العجينة وتشوفوا العجينة بدات تلصق لكم في يديكم، غسلي يدك من العجينة وعاودي عاود لمي العجينة تاعك. شوف باش ما تغبنك، شوفي لميها كيما هاك. انا ما رايحة لا ندلك لا والو، لميت العجينة تاعي. شوفي راح ندير لها sachet ونخليها نص ساعة وتشوفي معايا الوصفة كيف. البنات، هنا ديروا شوية تاع الزيت هنا هكا عادة، وديروا عليها sachet باش ما تلصقلكمش في ال sachet. شوفوا البنات، انا حلايمها هكا. خليوها البنات مده نصف ساعة تريح شوية، عادوا شكلوها كيما تحبوا. شوفوا البنات العجينة تاعي كيفاه ولات. شوف ها، شوفوا معايا، شوفوا البنات كيف درت الخيط. شوفوا البنات، شوفوا البنات، هنا انا راح ندهن السنيوه تاعي. شوفوا معايا البنات، نشكلها كريات باش نكونوا قد بعضهم. شوفوا البنات، شوفوا البنات، انا درتهم كبار، وانتم الا حبيتوا تصغروا صغروا. ديك. شي اختياري، كل واحدة وكيش تحب اللي ديرهم صغار واللي تحب ديرهم كبار ديرهم. شوفوا البنات هاي العجينة تاعي. شوف قاعد ديروا لهم هكا شوية زيت من فوق. شوفوا البنات شحال خرجت لي محبة، خرجت لي هنا شحال خرجت لي من حبه، خرجت لي 7 تاع الحبات كبار وواحدة صغيرة. شوفوا البنات انا راح نديرهم شوية كبار، بصح الا كان حبيتي ديريهم صغار صغري الكريات، ما تكبريش الكريات كيما درتهم انا كيما هاك. هنا ثاني راح ندير عليهم sachet ونغطيهم ونخليهم شوية. انا هنا شوفوا جبت sachet كيما هكا درت عليه وخليهم مدة 10 دقائق برك البنات. انا راح نحضر هنايا الزبدة تاعي باش راح نورق العجينة تاعي. شوفوا البنات انا هنا عندي راح ندير 2 مغارف تاع الزبدة. شوفوا البنات باش راح نورق العجينة تاعي، راح ندير 2 مغارف زبدة وندوبهم ونزيد عليهم الزيت باش نورق العجينة تاعي. وشوفوا معايا البنات، شوفوا جربوها راح تجيكم روعه. شوفوا البنات انا هنا درت الزيت باش راح نورق العجينة تاعي، وهنا دوبت 2 مغارف تاع زبدة راح نديرها هنا في الزيت تاعي. شوفوا باش نورق بها العجينة تاع المسمن تاعي. البنات هنا انا راح كي نخدم المسمن راح نورق العجينة، نورقها على ورق الطهي البنات، بالاخص المبتدئات. انا نقدر نخدمها بلا ورق طهي، mais بغيت نعلم المبتدئات. شوفوا ديري ورق الطهي هنا حكي نبقى نورق، راح تجيني الحبة قد بعضها بعض وراح تجيني سهلة باه نرفدها البنات. والبنات ماذا بيكم ديروا j'aime البنات، ما تنساوش هذاك الصباع يا البنات، ديروا j'aime يعطيكم الصحة، وسيوا معايا هاد الوصفة وردوا عليا بالخبر. انا ما دلكتها ما والو، شوفوا كيف تمشي معايا. شوفوا شفتوها البنات، شوفوا كيف راهي تنبل. شوف كنت شوفوا البنات، شوف شوفوا البنات العجينة كيفاه، شفتوها البنات كنت تشوفوا معايا. شوف هنا البنات انا نفرق بالدقيق رقيق البنات. شوفوا راح ندير شوية زبدة كيما هك، ونرش هكا شوية دقيق. شوف الناس ندير شوية زيت وزبده اللي كنت وريت لكم كيفاه درت، ونعاود نرش هكا شوية دقيق. شوفوا العجينة البنات ما هي مدلوكه ما والو، شوفوا كيف راهي تنبل. هنا نقلب هادي هكا ونجيب هادي ونقلبها كيما هكا. شوفوا كيف نبلت. شوفوا نحلهم ونوجدهم ونشارك معكم كيف راح نطيب. شوفوا البنات، شوفوا العجينة كيف تساعدكم. شوفوا ما هي ما مدلوكه ما والو، شفتوها كيف خلطت قدامكم. شوفي تخدمي بها وهي تمشي معاك. شوفي شتيها. شوفي انني حليتها فوق ورق الطهي. شوف ديري papier cuisson من تحت وورقي العجينة تاعك. شوفي هكا حسب ما تحبي انتي، تحبي تزيدي تكبريها تخليها على هذا الحجم، خليها على هذا الحجم، الاختيار يبقى تاعك. شوفي هكا راح نهز papier cuisson كيما هك. شوفوا معايا البنات، شوفوا البنات هكا كيديروها في الطاجين ورشوها هكا بشوية تاع الزيت. ما تخلوهاش حتى تطيب كاع، تطيب لكم بزاف كيما هكا، وعاودوا قلبوها. هذا هو المسمن تاعي تاع نهار اليوم البنات. شوفوا البنات والله غير يجي روعه، يجي هايل. جربوه البنات ورجعوا شوفوا البنات، ما يجيش يابس، ما يجيش. شوفوا كيف يجي لداخل. شوفوا البنات، شوفوا انا راح نفتح معكم باش تشوفوا كيف يجي لداخل. شوفوا البنات، شوفوا. جربوه البنات، ما فيش ما تدلكوش ما تتعبوش، وعلى بالي الجزائريات فحلات كاع شاطرات، وجربوه البنات ينقص عليكم التعب وبنين وهايل. وشكرا لكم، وديروا j'aime وديروا abonner ودعموني، و bye bye الى وصفه قادمة ان شاء الله، وتهلاو في رواحكم والى اللقاء.